ها مماتي. واخيرا شركة جوجل سدوا الموقع. شنو من موقع؟ ما افتهم. الافلام الاباحية، سدوا الموقع كله. هذا احسن حل. المفروض الشاب يدرس ويتعلم. المشكلة مو هنا، المشكلة باللي حافظ له 1000 مقطع بالاستديو واكثر. فتش الاجهزة كلها، روح فتش. حاضر سيدي، حاضر. شنو، ما سمعت بالخبر الجديد؟ خير ان شاء الله، شكو؟ المنتخب العراقي لعبوا بيناتهم. هسه انا ظليت محتار المن اشجع. راح اشجع سعلوسه. ايه، عبالي خبر حلو.